السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم بغيت نشارك معكم طريقه تحضير عصير كيجي رائع جدا ومنعش واقتصادي، وخصوصا لاصحاب الريجيم اللي كيبغيو هكا العصير على حساب الريجيم. كيجي رائع جدا. قبل ما نبدا كنتمنى ديروا لايك واشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير غنحتاج ايترو ديال الماء، وغنحتاج حامضه. بالنسبه للحامضه تكون بحال هكا، يعني صغيره ولا متوسطه ولا كبيره، بحال. بالنسبه للايترو ديال الماء غنحتاج سكر سنيده. نبداو على بركه الله. هنا كما كتشوفوا بالنسبه للحامضه راه غنديرها بالقشور ديالها. غنحاول نحيد لها غير هاد النباته صافي، وتنقطعها بحال هكا. نحاول نقطعها هكا على 4 صافي، وتنحيد لها هاد العظيمات هادو اللي فيها، كنحيدوهم على حساب هاد العظيمات هما اللي تيمرروا بحال هكا العصير، تيخليو هذيك المروره. من الاحسن نحيدوهم، نحاولوا نقيوهم مزيان، ما نخليو حتى شي عظم. صافي بحال هكا على هذا الشكل هما نقيتهم مزيان. هنايا خديت الخلاط الكهربائي. بالنسبه للحامض قطعته على هذا الشكل كيف ما قلت لكم، راه خليته بالقشور ديالو. غنضيف عليه ايترو ديال الماء. هنايا غندير غير القياس بحال هكا. بالنسبه للسكر السنيده راه ما غنضيفوش. بالنسبه ليا انا ما كنبغيش فيه هكا السكر، غنديرو بلا سكر. واللي بغى يضيف السكر غيضيف 4 المعالق كبار ديال السكر السنيده. من بعد ما طحنت العصير غنضيف عليه هذا الماء اللي باقي بهذا الشكل. هذا الماء اللي بقى غنخليه فيه وغادا نصفي هذا العصير. هنايا خديت صفايه كيف ما كتشوفوا عندي هذه، وغادا نصفي العصير. بسم الله. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا صفيت العصير. حيت هكا هاد القشور على حساب، لا خليتوه بحال هكا بالقشور ديالو راه غيجيكم مار. من الاحسن ديروا ليه هاد الطريقه، راه كيجي رائع جدا. وهذا هو العصير ديالنا كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. بهذا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.